السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خاوتي، في هذا الفيديو صغير ان شاء الله جينا نهضروا على البارح، الفوز تاع البارح تاع السيتي اللي خلاص 6-0. هالاند حصة الاسد كما يقولوا بخمسة اهداف، راه يكون مقعد ثاني ولا ثالث ولا رابع لاعب اللي سجل خمس اهداف في مباراة واحدة في كاس رابطه ابطال اوروبا. احنا اللي همنا كاع في هذه رياض محرز، رياض محرز. Bon خاوتي، قبل ما نبداو الفيديو هذا ما تنساوش تدعمونا خاوتي، الدعم، ال like ال like ال like، ويشترك في القناة اللي ماهوش مشترك. هكذا خاوتنا. على كل، رياض محرز دخل في دقيقة 53 54، قدم مردود شباب، قدم مردود رائع. على كل، ماشي غير شباب، مردود رائع، وكان حاسم كما نقولوا، كانت عنده تمريره حاسمه. صح كاين اللي يقول لك ماهيش تمريره حاسمه، شفت passe عادية دي بروين، دي بروين قاسها لداخل، ولكن تحتسب تمريره حاسمة. هكذا خاوتي، تحتسب تمريره حاسمة حتى في الهدف اللي قبل، حتى في الهدف هذاك، وساهم في الهدف هذاك. على كل، شفنا رياض انه رياض essaye يراوغ، essaye يدخل يبدا، ما عاودش يرجع البالون كيما العادة. Les matchs اللي فاتوا، deux matchs ولا trois matchs اللي من قبل اللي يلعبهم، كان يرجع toujours ال ballon arrière. شفنا رياض محرز يحاول يراوغ، يحاول يتوغل، يحاول يلعب كما يقولوا، يحاول يلعب. هذا ما كان يحاول يلعب. ورياض كي يحاول يلعب، كي essaye باش يلعب، يجيب نتيجة. رياض كي essaye، كي يحب يلعب، احنا نقولوا كي يحب يلعب يجيب نتيجة ويدير نتيجه. خاوتي، دركا ما نحكيش على الماتش، انا نحكي على رياض. جينا نحكيو على رياض محرز، خاصة رياض محرز اللي deux matchs من قبل ما لعبهمش في ال championnat ما لعبهمش، والماتش هذا دخل كبديل. دوكا خاوتي، est-ce que غوارديولا، bon كيما على بالكم كاع غوارديولا ما يستعرفش بالاسماء وما يستعرفش باللاعبين. كانسيلو اللي كان داير حاله ما دخلوش deux matchs، ولا قال له روح تربح، ما حبيش تقبل الاختيار تاعي، روح تربح، وراح اعاره البايرن. على كل، نعاود نقولوا غوارديولا اللي ما نقدروش نقولوا حق الرياض، ما نقدروش نقولوا هذه هي الفلسفة تاع غوارديولا، هذه هي هكذا داير. كاينه حاجة اختي، كاينه حاجة خاوتي، انا نحس باللي شغل اللاعبين اللي يجيبهم غوارديولا، هذا spécialement غوارديولا اللي يجيبهم بقيمة كبيره، جريليتش، هالاند، يبقى يلعبهم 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 toujours. دوك نشوفوا الاحصائيات خاوتي. انا بالنسبة ليا، انا وكان نشوف ندير فودن à gauche وما نديرش جريليتش، parce que الاحصائيات تاع جريليتش ما كاش خاوتي احصائيات. وكان نشوفوا الدقائق ولا الساعات اللي لعبهم مع تسجيل اربع او خمسة اهداف، ما تقول هذا لاعب جناح واش يدير. نهضروا على حسب ولا كيما تقولوا النسبه المئويه، bon شحال لعب وشحال سجل، بزاف ناقص ضد كيما رياض ولا فودن. فودن خير منه على la gauche، وفودن نهضرها ونعاودها، فودن ما يقدرش يلعب à droite، à droite تاع رياض محرز. رياض محرز malgré هذا العام كيفاش هو داخل، mais عنده احصائيات، تروح تولي عنده احصائيات شابه وعنده احصائيات خير من اجنحة واحدة اخرى، خير من فودن وخير من جريليتش. تقول لي تما لعبش les matchs الاول التوالا هادو ما لعبهمش مليح. حتى جريليتش يضل غير يزقزق ثما كيما يقولوا، يضل غير بط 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 غير ثما في بلاصتو يدور، يضل يدور غير في بلاصتو. كاش شفتو نتوما جريليتش يدير عفسه شابه ولا خاضره في العام؟ Parce que راه يدخلوا les matchs complets ويلعب match complet ملي بدا ال championnat، ملي بدا ال saison هذا، ملي بدا العام، وغريليتش داخل داخل ستاد داخل ستاد داخل ستاد، الا حنا نقولوا اوقات قليله وين يخرجوا ولا ما يلعبوش، mais غريليتش يلعبهم كاع. على خاطر انا نظن الضغط تاع الصحافة الانجليزية تقول له كيما العام اللي فات ولا في بداية العام ولا نسيت الضغط كيفاش اللي الصحفي سالوا تجيبوا هذا ب 100 مليون ولا شحال وما تلعبوش وما يقدملكش المردود اللي راك تستنى فيه. تسمى ما حابش يبين غوارديولا بلي غلط في اللاعب، ما يبينلكش بلي غلط في اللاعب، toujours قرارات تاعو صحيحه. هكذا غوارديولا هكذا داير. كيما قلنا، هو ما يعلى بالوش بلي اللاعبين حب تروح ما تروحش، واش دار اللاعبين من قبل، واش دار لهم. تلحق رياض محرز ولا اي واحد اي لاعب، اخرتها ما شاف خيسوس و كانسيلو. يتسمى ما يستعرفش باللاعبين، هو يستعرف بالفلسفة تاعو، بالخطة تاعو هذه اللي يدخل بها تاع التدوير وما على باليش انايا. الا اللهم بعض اللاعبين خاوتي، بعض اللاعبين كيما قلناها ونعاودوها، اللي ما يتمسوش. هذه هكذا داير هو. سيتي مع لايبزيج تجيب 7، 7 بزاف خاوتي، بزاف كاع. وشنو انا بغيت نهضر على حاجه، صح تلوموني، تقولوا لي normalement ما تهضرش عليها، mais نهضر عليها. ال20 دقيقة قبل ما يتسجل الهدف الأول، 20 دقيقة كانت مزيرة على السيتي. كاع شفنا الماتش وشفنا بلي صح ال20 دقيقة قبل ما يعطي لهم البينالتي كانت مزيرة بزاف على السيتي، اللهم محاولة واحدة على المرمى، محاولة كما نقولوا تاع هدف خطيرة، محاولة واحدة على المرمى. شفنا خاوتي تسجل بينالتي اللي بالنسبة ليا ما نحسبهاش penalty، parce que ال joueur داير رافد يدو والبالو ما تبدلش، راح غير ثم، ما راحتش زعما شفت ضربوا هكذا البالو راح هكذا، ولا السيد في السما طالع. كي تطلع بيديك هكذا، طلع باينة بلي كي تطلع تفتح يدو، ضربها براسو، ضربت غير هنايا وعاودت، ماشي زعما تاع بينالتي ولا البالو رايح direct لل barre ولا ما كاش. Bon، ال penalty موراها دقيقة ولا 2 دقائق زادوا لهم ال deuxième، ça y est mais impossible باش يزيد يعاودوا. والله كانوا يحوسوا يلعبوا على المرتدات، جاو يريحوا l'arrière ويلعبوا على المرتدات. وشفنا بلي ال20 دقيقه الاولى خاوتي قبل ما يسجل الهدف تاع ضربه الجزاء، وين كانوا لايبزيج كانوا كيما حنا نقولوا غالقين اللعب، غالقين اللعب تاع الصح. قلت لكم كاينه فرصة واحدة برك، واحدة وواحده، هما جاو على جال هذه، كان يلعبوا ال défense ولا هما ولا راح التعادل ولا ضربه الجزاء، سلام عليكم. هما جاو على جال هذيك، ولا طارت لهم بيت ولا بالك contre-attaque لداخل. ولكن شفنا انتم صح، دوك تقولوا لي كل واحد كيفاش يشوفها. انا نشوفها بلي ماشي بينالتي، انا نشوف الهدف الاول تاع سيتي ماهوش ضربه جزاء هكذا خاوتي. على كل، انا قلت لكم ما تجيوش نحكوا على الماتش هذيك شغل شويه، même الهدف الثاني وين شفنا هالاند normalement coup franc ال gardien. كاين بزاف، الحكم يلعب بالدور، حتى الحارس تاع السيتي وين ضرب ال joueur تاع لايبزيج برا، normalement ثم حمراء directe فيها. Bon، ما نحكيوش، كيما كاين بزاف ما يحبوش يهضروا على l'arbitre. هذه هي. على كل، رياض محرز دوكا يتحمل المسؤولية تاع القرارات تاعو. هذه احنا هذا واش نقدروا نقولوا، يتحمل المسؤولية تاع القرارات تاعو. عجبو الحال في السيتي عجبو، ما عجبوش السلام عليكم، parce que رياض ماهوش صغير دوكا، ماهوش صغير زعما نقدروا. Bon، يقدر يلعب كاس العالم 2026 ولكن ماهوش صغير. حنا شفنا بلي اللاعبين حنا نقولوا ناقصين عليه يلعبوا في les équipes ويديو Champions League وكاع. هو لاعب كيما هذا قاعد مستني في السيتي، والله اعلم. ان شاء الله يكون العام تاعو التالي كيما يقولوا في السيتي. ادا Champions League ولا ما داهاش، ان شاء الله يكون العام التالي تاعو مع غوارديولا. كاين بزاف اللي يحوسوا عليه، يروح لتشيلسي، ارسنال، ليفربول، حتى ال PSG يقدر يروح. على كل، كاين بزاف les équipes وين يقدر يلعب فيهم رياض محرز عادي normal، ما كاين لا تدوير راهم يحزنون، les matchs كاع يلعبهم. وحنا ثاني نزيدو نطلبوا من رياض محرز انه يكون في les matchs تاعو يكون حاسم خاوتي. ما قلنا ما يكونش حاسم، يقدم مردود شباب. صح ما نقولوش ماشي في اي ماتش تقدم تمريره حاسمة ولا هدف، ولكن تشارك اصحابك. كاينه حاجة خاوتي بين نشوفوا باللي رياض بزاف بزاف يحب ولا يعتمد نقولوا على الكره الطويلة اللي تجيه طويلة هذيك خلف اللاعبين، خلف المدافعين، ولا كيما حنا نقولوا اللاعبين هاي attaque ال ballon راه à gauche، هو راه جابد à droite، يمدوا له شغل بخدعه، يدوروا ballon direct كره طويله، يجي عنده بالون يلقى معاه joueur ولا زوج، يدرب ليه كذا منا، قذفه، تمريره، كلش، توزيعه. هذه هو شغل اللعب. السيتي ما عندهاش هذاك اللعب، قليل قليل قليل. كان كانسيلو واحد الوقت يمدلوا les balles هذوك الطوال، دركا ما كاش. رودري منين ذاك السيتي عندهم شغل اللعب القصير غير ثم يلعبوا غير ثم، قليل وين تشوف بالون تاعهم في السماء. على بالك ما خرجتش على الرياض، والله اعلم خاوتي، حنا نهضروا هكذا، والله اعلم. هكذا خاوتي، هذا واش فيه الفيديو خاوتي. حنا نتمناو ان شاء الله انه الرياض يعاود يتالق ويعاود يرجع كيما كان. تهلاو في معكم خاوتي، تحية الجزائر والسلام عليكم.